إذا الهم يوما حاصرتك جيوشه وضاقت عليك الأرض من كل جانب وناديت هل من صاحب كنت كهفه لدى الضيق إني في انتظارك صاحبي وصارت سياط الخوف يجلد حرها مناك وماتت فيك كل الرغائب فكحل بعينيك السماء إن في السماء أمانا لمكروب ومنجا لهارب وقل يا إلهي جئت بابك مثقلا بهمي وأحزاني وعسر مطالبي أراني إذا يممت أمرا تجهمت مسالكه دوني وزادت متاعبي وصرت كأني فرط يأسي وحسرتي غريق بيم مظلم دون قاربي فيسر أموري كلها واجعل الرضا حليفي وصن يا رب كل مواهبي فعفوك مأمول وجودك سابغ ورحماك يا رحمن أقصى مطالبي.